جاكي شان، أسطورة الشاشة اللي ضحت بكل حاجة عشان النجاح. بس هل ضحت كمان بوالدها وبنتها؟ هقول لكم قصة الراجل ال200 فيلم وولادين ضاعوا في الطريق. جاكي شان مش مجرد ممثل، ده رجل صنع المستحيل. نط من فوق عمارات، سقط على زجاج، كسر ضلوعه. كل ده عشان يقول للعالم الأكشن الحقيقي مش مزيكا. والنتيجة 400 مليون دولار وجايزة أوسكار. بس بالرغم من المجد، جاكي فشل في أهم معركة، فشل كأب. بنو جيسي اتولد وفي بقه معلقة ذهب، لكن طلع مدلع، كسول، فاشل. جاكي بيقول ما كنتش بشوفه غير أسبوعين في السنة. الولد أخد كل حاجة جاهزة، فلوس، سفر، شهرة، بسبب اسم أبوه. جرب الغنى، فشل. التمثيل، فشل أكتر. حتى لما مثل مع جاكي نفسه الفيلم خسر، وكان من أسوأ أفلام جاكي على الإطلاق. وفي 2014 الشرطة الصينية تقتحم شقته، لقوا عنده 100 جرام حشيش. والكارثة، جاكي كان سفير مكافحة المخدرات. جاكي بيطلع يعتذر للعالم، بيقول ابني غلط ولازم يتحاسب زي أي حد. وبالفعل جيسي دخل السجن 6 شهور. جاكي ما ساعدوش، ما زاروش، وقالها صريحة مش هساعده تاني. أما بنته فجاكي ما شافهاش يوم في حياته. طفلة اتولدت من علاقة غير شرعية، اتبرى منها، رفض يعترف بيها. البنت اتشردت، نيمت تحت الكباري وقالت أنا بنت جاكي شان، والمفروض يكون ده كفاية عشان أعيش بكرامة. جاكي في آخر تصريح ليه قال هتبرع بثروتي كلها لجمعيات. ابني لو راجل ينجح لوحده. سؤال بقى، هل جاكي كان صح في قسوته، ولا فعلا أهمل ولاده وبقى سبب فشلهم؟ ثانية واحدة، وأنا بخلص الفيديو لقيت معلومة قلبت لي كل حاجة. إيتا نفسها أعلنت في 2017 إنها مثلية الجنس، وفعلا اتجوزت صاحبتها أندي أوتوم سنة 2018. الصراحة كل ما تحفر أعمق في حياة جاكي شان تكتشف إن اللي قدام الكاميرا غير اللي وراها تماماً. سيبي رأيك تحت، وافتكر دايماً الشهرة مش دايماً معناها السعادة. قولي رأيك في الكومنتات. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتابعنا عشان نكمل حكايات النجوم اللي ورا الكاميرا.